السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة نادي شانيل. وصفتنا لهذا اليوم تحلية سد خضر. غادي نشوف معكم إن شاء الله الوصفة بطريقتي على جوج الأشكال، الأولى بحشوة التين أو الكرموس، والتحلية الثانية بحشوة الكريم باتيسير والتفاح، مع بعض الإضافات اللي تخليها تجي لذيذة ما تشبعوش منها. فنخليكم تكتشفوا الوصفة وباقي التفاصيل في فيديو اليوم. فرجة ممتعة. اول مرحله غادي نحضر معكم لا كريم باتيسير. انا سبق لي وحضرتها في القناه من قبل، غادي نخلي لكم ان شاء الله رابط الوصفه في صندوق الوصف. وصفه اللي مختلفه شويه على هذه غنشوف معكم اليوم. بالنسبه لهاد الوصفه هذه غادي نحتاج لها عندنا نص لتر ديال الحليب، 140 غرام ديال السكر سنيده، عندنا 65 غرام ديال النشا او بودره لا كريم باتيسير، بيضه واحده، جوج اصفار البيض، عندنا 20 غرام ديال الزبده، والقليل من الفانيلا السائله. على نار متوسطه تناخذ واحد الاناء تنديرو فيه الحليب وتنخليوه يسخن. في اناء اخر تنديرو السكر، جوج اصفار البيض، بيضه كامله، بودره لا كريم باتيسير، تنخلطوا الكل جيدا. هنا كما تشوفوا من بعد ما سخن الحليب تنضيفوا نصف الكميه على الخليط ديال السكر والبيض والنشا، تنحركوا كلشي مزيان وتنعاودوا نرجعوا الخليط للكاسرونه وتنبقاو تنحركوا دون توقف حتى تنحصلوا على كريمه اللي هي متماسكه. من بعد ما حصلنا على كريمه متماسكه تنضيفوا لها الزبده والقليل من الفانيلا السائله. من بعد تنغطيوها بالفيلم الغذائي وتحتفظوا بها على جنب للوقت اللي غادي نحضر فيه باقي الوصفه. في هذه المرحله هذه غادي نشوف معكم مكونات اللي غادي نحضر بهم التحليه الاولى. عندي هنايا كميه من الكرموس، ملعقه صغيره من القرفه، جوج معالق كبار من السكر، عندي حبه ديال الكوزه، القليل من الزبده، شويه تاع مزار. غادي نحتاجو ايضا الورقه تاع الفيلو او ممكن تعوضوها بالورقه العاديه تاع البخار. على نار متوسطه تناخذ واحد المقله. هنا عندي كميه ديال السكر مع القرفه خلطتهم باش يجوني سالين في الخدمه. تندير شويه ديال الزبده، شويه من خليط السكر مع القرفه، تنضيف الكرموس من بعد ما قطعته على شكل طولي كما تشوفوا. تنخليهم ما بين 2 دقائق الى 3 دقائق فوق النار، ومن بعد تنزولهم. تنستمر على هذه الطريقه هذه حتى تنكمل الكميه كلها اللي عندي ديال الكرموس. هنا عندي ورقه ديال الفيلو من بعد ما قطعتها على شكل طولي. نتوما تاخذوا الشكل والمقاس اللي بغيتو. غادي نستعمل هذا المول الدائري وهذا المول ايضا من السيليكون. تنقطع القياس اللي بغيت والباقي تنخليه على جنب مغطي بالبلاستيك الغذائي باش تبقى لي الورقه طريه ورطبه. عندي هنايا 3 من الورقات او الطبقات، غادي نفرقهم على بعضهم وندهنهم بالقليل من الزبده. عندي خليط ديال السكر مع القرفه، تندير شويه، تنحك رشه صغيره فقط من الكوزه تعطيها واحد النسمه خاصه لهاد الوصفه هذه، وتتبقى اختياريه، تقدروا ديروها وتقدروا تستغنوا عليها. تنعاود هاد الطريقه على الورقات اللي عندي. من بعد تناخذ المول اللي عندنا وتندير فيه الورقه اللي حضرنا من قبل. تنحط قطع ديال الكرموس من الوسط، ومن بعد تنضيفوا واحد المعلقه صغيره من ماء الزهر وتنجمعوا الورقه بشكل عشوائي، وتندهنوا ليها الوجه ديالها بشويه ديال الزبده باش تبقى لينا مقرمشه. وغادي نعاود نشوف معكم طريقه المونتاج بطريقه اخرى سهله ومختصره. من بعد ما وجدت لينا التحليه ديال السد خضر تندخلهم الفران ساخن
حتى تتحمر لنا الورقه وتنخرجوها، لان العناصر كلها عندنا في الداخل طيبه. الغرض لنا فقط بالورقه انها تحمر وتقرمش. نمر معكم الان الوصفه او التحليه الثانيه. على نار متوسطه تناخذ واحد المقلاة تنوضع فيها شويه ديال الزبده. عندي هنايا 3 ديال التفاحات اللي قطعتهم شكل طريفات صغار. تندير القليل من السكر مع القرفه. تنضيف القليل من سكينجبر غبره، تيجي ممتاز جدا مع هذه الوصفه هذه. تنحرك الكل جيدا على النار مده 2 حتى 3 دقائق وتنطفيو عليه النار. تنمر الان للمونتاج. خديت انا هاد المولاده تاع السيليكون كما تتشوفوا، درنا مربعات من ورقات الفيلو، دهنتهم بالقليل من الزبده وغادي نعمرهم بلا كريم باتيسيير اللي حضرت معكم من قبل. درتها هنايا في لابوش ادوي باش تجيني ساهله في الخدمه. من بعد تندير قطعه ديال التفاح وتنجمع الورقه بشكل عشوائي وتندهن لها الوجه ديالها بشويه ديال الزبده. كما تتشوفوا تنحاول اني نضيف قطع من ورقه الفيلو او لي شيت اللي تيبقاو ليا من الورقه، تندهنهم بالزبده وتنحطهم على الوجه ديال هذه التحليه هذه باش يجيني في الاخير يجيني الشكل ديالها عشوائي وفيه واحد العلو اللي غادي يعطيني جماليه لهذه الوصفه هذه. ومن بعد تندخلهم للفران حتى يتحمروا وتنخرجهم. وهذا هو الشكل النهائي لوصفة اليوم، تحلية صوت خضول بطريقتين. من بعد ما خرجناهم من الفرن كما تشوفوا الشكل تاعهم تيجي راقي وانيق. هنا عندي التحلية اللي عمرت بلا كريم باتيسيير والتفاح، زينتها من الفوق بالقليل من السكر كلاصي. انا هنا استعملت سكروناج، هو واحد النوع من السكر محلوش بزاف وتيبقى حافظ على الشكل تاعو فوق الحلوى ما تيذوبش. وايضا زينتها بقشور تاع التفاح كما تشوفوا على شكل طولي واوراق من الذهب. اما بالنسبه للشكل الثاني او التحليه الثانيه اللي عمرت بالكرموس، زينتها بسكر كلاصي او سكروناج وشرائح من الكرموس باش نذكروا انها التحليه هذه فيها الكرموس. وايضا زينتها باوراق من الذهب لاعطاء جماليه وقيمه لهذه الوصفه هذه. تحليه رائعه جدا وسهله ولذيذه بزاف. فنتمنى تعجبكم وصفه اليوم. حاولوا تشاركوا الفيديو دائما باش تعم الفائده. كما العاده دمتم في رعايه الله، والى فيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.